ولا مرة عرفت السيرك ولا مرة رحت، يعني من قبل ما شفت لا سيرك. تعرفت على السيرك يعني بماردين. لا أنا شفتوه شي غريب شوي، لهيك حبيته، إنه أحب شغلات الغريبة. Niye hareketlere geçmiyorsunuz siz? لما كنا بسوريا يعني ما كنا نحسب، يعني نحسب لقدام، ما كنا نعرف إنه إيش راح يصير معنا. صار حرب كمان. مو كل مرة إنه حياتي حلوة إلا يصير شي، بس إنه حسب عقليات الناس. تعلمت كتير منيح، صرت أنسة أكتر شي على الترابيز أنا والسلك. ايه دائما يحكوا مع بعض، يلعبوا مع بعض، يعني ما عندهم فرق. الأولاد كمان إنه ما يفهموا إنه هذا هيك وهذا هيك. ايه فرحانة معن، أحب التراك والسوري اثنيناتن واحد عندي بالنسبة إلي. أو نبدأ.